انظف التمر، دا اسوي مدقوقة بالتمر، تمر وسمسم، وارجع لكم. هاي حبيباتي، هنا السمسم دنسهيه. هنا عندنا التمر، غسلناه، نظفناه، خاف حشرة فد شي، نظفناه وحدة وحدة. وهنا هذا الهاون ندق بيه المدقوقة حبيبي، طبعا كلش طيبة. أنا نخلي بعد سمسم. هسه ندقها. حبايب قلبي، طبعا هاي المدقوقة يعني كملت وصارت تخبل، كلش طيبة، ومع السلامة.